أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم له مقاليد السماوات والأرض له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. له مقاليد السماوات والأرض والذين
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة وما أدريك ما القارعة. القارعة ما القارعة وما أدراك وما أدريك وما أدريك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدريك ما القارعة وما أدريك ما القارعة. القارعة ما القارعة وما أدراك وما أدراك وما أدراك وما أدريك وما أدريك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. صدق الله العظيم.